مرحبا بكم في الفيديو رقم 129. اذا في الفيديو ان شاء الله سوف نشرح لي زانترميديير رياكسيونيل. اذا في البدايه سوف نعطي التعريف ديال لي زانترميديير رياكسيونيل. Les intermédiaires réactionnels sont des espèces chimiques qui se forment pendant la réaction. Ils sont instables et ont une durée de vie très courte. بمعنى هاد لي زانترميديير رياكسيونيل كيتسموا باللغه العربيه الوسائط التفاعليه. الوسائط التفاعليه او لي زانترميديير رياكسيونيل هما انواع كيميائيه تتكون اثناء التفاعل، وهم كيتميزوا بعدم الاستقرار، وكيتميزوا كذلك بانهم عندهم مده حياه قصيره جدا وجيزه جدا. هاد لي زانترميديير رياكسيونيل كيتشكلوا ما بين لي رياكتيف وما بين لي برودوي. حنا كنعرفوا بان في الكيمياء العضويه مجموعه كبيره من التفاعلات الكيميائيه كتطور عبر هاد لي زانترميديير رياكسيونيل. فالشكل العادي، الوصف العادي ديال التفاعل الكيميائي ان كنعملوا المتفاعلات كيتحولوا الى نواتج، ولكن في عدد كبير من التفاعلات هذا الامر ما كيكونش بشكل مباشر. في عدد كبير من التفاعلات الكيميائيه مني كيتعملوا متفاعلات ما في تفاعل ما بادياتهم ما كيتحولوش مباشره الى نواتج دي برودوي، لا كيتحولوا دي زانترميديير رياكسيونيل. هادوك لي زانترميديير رياكسيونيل هاد كيتحولوا لدي برودوي. بصفه عامه كاينه عندنا ثلاثه ديال لي زانترميديير رياكسيونيل. كاينه الكربوكاتيون لي كربوكاتيون، النوع الثاني عندنا لي كاربانيون، وعندنا كذلك لي غاديكو. اذا هادو هما ثلاثه انواع ديال لي زانترميديير رياكسيونيل: لي كربوكاتيون، لي غاديكو، لي كاربانيون اي لي غاديكو. اذا الان غادي نشرحوا لي كربوكاتيون. اذا غنبداو بلي كربوكاتيون هما الاولين. اذا كيف ما كتلاحظوا كربوكاتيون كيف ما كتلاحظوا كلمه مركبه، كاينه كاربو وكاتيون. كاربو كتعني كربون، وكاتيون كتعني كاتيون. كاتيون هو الايون الموجب. هاد لي كربوكاتيون نعطيكم التعريف ديالو هو الاول. اذا كيف ما كتلاحظوا ce sont des cations dont la charge électronique positive est portée par un atome de carbone. هذا هو التعريف ديال الكربوكاتيون. الكربوكاتيون هو كربون فوق منه اشاره زائد، une charge positive. sont obtenus lors de la rupture hétérolytique d'une liaison CZ où l'élément Z est plus électronégatif que le carbone. اي ان هاد لي كربوكاتيون كنحصلوا عليهم اثناء انحلال رابطه تساهميه كتربط ما بين الكربون وعنصر ذره اخرى، بحيث ان هذيك العنصر اللي مرتبطه مع الكربون كتكون عندها الكترونيغاتيفيتي كبر من ذره الكربون. اذا نعطيكم مثال. اذا كيف ما كتلاحظوا عندي كربون، الكربون في الكيمياء العضويه كيدير 4 ديال الروابط التساهميه، داير رابطه مع واحد ليليمون زاد. هذيك ليليمون زاد يقدر يكون اي ذره من العنصر من الجدول الدوري، ولكن بشرط انه كتكون عنده الالكترونيغاتيفيتي كبر من ذره الكربون. حنا كنعرفوا بان الرابطه التساهميه ما بين هذا الكربون وهذا ليليمون زاد كتكون من زوج ديال الالكترونات. مادام ان ليليمون زاد عنده الالكترونيغاتيفيتي كبر من ذره الكربون، اي انه غادي يجذب عنده هاد لو دوبل الكترونيك دو لا ليزون. وكنعرفوا بان الالكترونات هي دقائق مشحونه بالشحنه سالبه. اذا الذره اللي كيتجذب عندها هذوك لو دوبل الكترونيك دو لا ليزون الظهر فوق منها شحنه جزئيه سالبه، اون شارج بارسيال نيجاتيف. اذا غادي الظهر فوق زد دلتا موان، وفوق الكربون دلتا بلس. اذا مني غادي ندير لا روبتور دو لا ليزون غنحصل على سي 3 ليزون بلس هذوك دلتا بلس كتحول هنايا بلس غير زائد زد لي دو الكترون دو لا ليزون، وهاد دلتا موان تحول لموان. اذا هاد سي بلس هذا هو الكربوكاتيون. اذا هذا هو الكربوكاتيون الكربون فوق منه اشاره زائد، اون شارج بوزيتيف بلس. الان غادي نتعرفوا على الخصائص ديال الكربوكاتيون. اذا الكربوكاتيون ان كربوكاتيون اي بلون، الكربوكاتيون اللي هو هذا بلس بلون مساوي. كنقصدوا بلون هاد 3 ليزون ديال الكربوكاتيون انه كينتميو لنفس المستوى. هذا هو المعنى ديال الكربوكاتيون اي بلون، اي ان الروابط ثلاثه الروابط التساهميه اللي كيعملهم الكربوكاتيون كينتميو الى نفس المستوى. كما قلنا بان ان كربوكاتيون بلون الكربون ملي كيكون بلون كيكون ليبريداسيون ديالو اس بي 2. اذا لاتوم دو كربون اي ابريدي اس بي 2. هادو هما الخصائص ديال الكربوكاتيون.
يعني الكاربوكاسيون كيكون بلون، والليبريداسيون ديال الكربون ديال الكاربوكاسيون كيكون ابريدي اس بي 2. اذا نشرحوا بهاد الليبريداسيون اس بي 2 بلي كاز كوانتيك. اذا كيف ما تلاحظوا عندي 3 كاز وعندي لا كاز يعني الرابعه. اذا كيف ما تلاحظوا عندي 3 زيليكترون، هادو هما ليبريداسيون اس بي 2 يعني اوربيتال اس يعني مرتبط مع 2 اوربيتال بي. اذا كيف ما تلاحظوا اس و بي 2، اس هو هذا، اذا كيف ما تلاحظوا لا كاز لوربيتال اس ومرتبط، يعني كيكون هاد ليبريداسيون يعني بحال الاندماج اون فيزيون ما بين اوربيتال اس و دي اوربيتال بي. اذا كيف ما تلاحظوا عندي اوربيتال اس يعني فيه ان الكترون، و 2 اوربيتال بي فيهم 2 الكترون، وعندي هاد الكاز الرابعه كيف ما تلاحظوا يعني فارغه، هذه اون كاز فيد. اذا كيف ما تلاحظوا 2 بي فيها ان اوربيتال فيد. اذا كيف ما تلاحظوا il y a une orbitale vide هو هذا au plan des 3 liaisons partant de l'atome de carbone اللي كتمثلوه بهذا الشكل. كاينه واحد لوربيتال فيد اورتوغونال كتعني متعامده مع المستوى المكون من هاد 3 ديال الروابط R1 و R2 و R3. اذا الى هنا ينتهي الفيديو، ننتقل الان الى الفيديو الموالي.